هلا اشتغل. والله العظيم تعال درني اياهم، درني اياهم. دول 30 او 35 طير ابو احمد، 30 طير تقريبا، نقايات بالطير. وهي الراعي تبعهم ابو شعلان حمص سوريا او سوريا حمص نفس الشيء. اثنين زراءات اخوي، 11 شرابي، كاز غندي، مساود اسود، بايملي. قدامك الطيور ابو احمد مثل ما عليه، حلوات وخفاف والله، بس نحن ما كاشينهم، ما بعرف شيء عنهم المطيار. تفرج عليهم وتأملون وبعت لي حكي مشانه، بعدين بنحكي على سعره. دير القرقاطة ديروا شوي. ليه؟ قرقاطة، قرقاطة.